الله وبركاته. محاضرة عن التذوق البصري وجمال الطبيعة والألوان والفن. التذوق البصري هو عملية تأمل وتدقيق من أجل إبراز القيم الجمالية، وهو عملية تحدث داخل المتذوق من خلال التفاعلات الذهنية والانفعالية والنفسية. هو عملية اتصال وتواصل بصري وفكري وذهني بين المبدع والمتذوق أو المتلقي. عملية التذوق البصري عملية ذات شقين، الشق الأول هو الفنان المبدع، الشق الثاني هو المتذوق المتلقي. ماذا نقول عندما نرى الجمال؟ ماذا نقول عندما نرى أي شيء جميل في الطبيعة؟ ماذا نقول؟ نقول الله. عندما نرى الجمال نقول الله. الله هو الفنان المبدع الخالق المصور. الله أكبر. ما هي الطبيعة وما هو الجمال؟ الطبيعة هي هذا الكون المدهش الرائع الذي يشمل أشجار، أزهار، ورود، أحجار، بحار، محيطات، نباتات، صخور، أمواج، عواصف، رمال، أنهار، رعد، ثلج، فراشات، أسماك. كل هذا هو عناصر الطبيعة الجميلة التي خلقها الله سبحانه وتعالى، أبدع وصور. تتجلى قدرته في خلقه وتنعكس لكل عين ترى وكل عقل يفكر ولكل أذن تسمع، فهو الذي صور فأبدع فامتلأ الكون من حولنا بأروع المخلوقات وأكثرها إدهاشا. كل هذا مجرد أمثلة بسيطة ومحدودة على روعة وعظمة الخالق سبحانه وتعالى الذي يأمرنا بأن نتأمل خلقه في الكون. فعلينا أن نتعلم كيف ننظر إلى الطبيعة. علينا أن ننظر وندقق النظر في مخلوقات الله. نلاحظ أن كل عنصر من عناصر الطبيعة له جمال ذاتي خاص به يميزه عن غيره من العناصر، وكل ما خلق الله في الكون جميل. إن الله جميل يحب الجمال. علينا أن نتذوق بصريا الجمال في الطبيعة. التذوق قدرة فطرية عقلية تجعلنا نميز ونستمتع بالجمال. فعندما ننظر لعنصر النبات يختلف عن عنصر الحيوان، عن الإنسان، عن الجماد وغيرها، ولكل عنصر جماله الذاتي. على الرغم من أننا إذا دققنا النظر في أشكال وأنواع عنصر واحد فقط وليكن النبات، نجد لكل شيء شكل ولون خاص، بل ودرجات لون خاصة. فمثلا شكل الوردة يختلف عن شكل ورقة الشجر، عن شكل النخلة، عن شكل الزهر، عن شكل الصبار، عن شكل كل أنواع النباتات لها شكل معين، لها شكل أو جمال خاص بها ميزها عن غيرها من النباتات، مع إن هي بتنتمي إلى عنصر واحد. لو دققنا النظر مثلا في النبات الصبار نجد أنه على الشكل العام مميز على شكل قرص بيضاوي تنتشر فوقه مجموعة من الإبر الشوكية في نظام دقيق جدا. نجد في قمة القرص زهرة جميلة ناعمة ذات لون أصفر متدرج بين الأصفر الداكن والفاتح وغيرها من العناصر التي تختلف في شكلها ولونها والتدرج اللوني لها. نرى الفراشات الرقيقة كم هي رائعة الجمال بما تحويه من زخارف ودرجات ألوان، أيضا الطيور والأسماك وغيرها ونقول سبحان الله. ويقول الله سبحانه وتعالى: وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. صدق الله العظيم. علينا أن نوجه أبنائنا للنظر لعناصر الطبيعة لتنمية الحس الجمالي لديهم من خلال التذوق البصري. هناك جمال معنوي وجمال مادي. الجمال المعنوي هو الجمال المحسوس الذي ينبع من داخلنا. ما هو الجمال المعنوي؟ الجمال المعنوي هو الصدق، الإخلاص، الأمانة، الخشوع، التفاؤل، الأمل، التواضع، الأخلاق الكريمة، المبادئ السامية، الابتسام، المحبة. كل هذه عناصر جمال لابد أن تنبع من داخلنا ولابد أن نتحلى بها. طب ما هو الجمال المادي الملموس؟ هو الذي نراه بأعيننا، سواء كان في الطبيعة التي خلقها الله سبحانه وتعالى أو في الطبيعة العناصر الطبيعية التي من صنع الإنسان. الجمال الملموس يحقق المتعة واللذة التي تحقق وتؤكد حيوية الإنسان من خلال تذوقنا لعناصر الطبيعة واستخلاص القيم الجمالية منها. لابد أن نكون على قدر من الثقافة الفنية. إذن ما هي الثقافة؟ ما هي الثقافة؟ الثقافة هي الإلمان بخبرات متعددة في جميع مجالات الحياة. طيب نشتق منها مفهوم الثقافة الفنية، وهي الإلمان بخبرات متعددة في جميع مجالات الفن.
او الفنون. طبعا الفنون اللي موجوده في المكتبه